عايزه اطلع حلوه. ياه شفتي ياه على الطموح. ايوه طب بتحبي ايه؟ عايزه يعني الوش تبقى زهره. ماشي محمد اني تبقى اول حصه ماشي. لا حط فيها كحل اسود. عايزه اللي انت شايفاه يبقى حلو يعني مش هيضيق. حبها تبقى واسعه ماشي. الاسود مش هيضيقها عشان هي اصلا مش ضيقه. ماشي ايه تاني؟ يعني بحب الوان الشمال اللي هي تبقى بني كده. يلا بس ايه رايك في كل التفاصيل؟ على ايه طلعت كسوله قوي. ايه رايك في كونتور المناخير؟ بسمه العيون، درجه الروج، خدود، لون البشره، الحلاوه دي يا خبر ابيض.